تعرف لي هنا مش كيف هذوما الكل جاو هنا خاطر يحبوا يحكوا، انا ما نحبش نحكي، مش خاطر جابين كيما يحكيوا في دار، خاطر راضي بعيشتي وراضي باللي كتبوا لي ربي. امي لو حطي في البحر والله اعلم غدو حي ولا ميت، والله في الاخر نلقى روحي متوحشه خاطر الام. ما نجمش نقول العبيد اليوم هي اللي بعثتني باش نحر، باش ما يقولوش فرخ ومتحكم فيه. أما أنتي تعرف لي صاحبك راجل ومظهر راجل، بطلت قرايتي ونخدم على دارنا، حتى كان مش نموت مش نموت راجل مش نموت راضي على روحي، خاطر عمري ما دخلت الدار نفرنك حرام، عمري ما مديت يدي متعلمة.